تاعي. وشربت كاسة تاي، كليت شوية تمر وشوية حليب، الحمد لله. وكازوز، شربت كازوز بال ginger، بال ginger كيقولوا له ginger، عباك شربت الكازوز بال ginger، كازوز شباب في قرع. اسمح لي سمعتكش، مازال لي لارا ما فهمتكش. ايه مازالني سهران. ايه انا رحت لعين بوجعران، عبالك قليل اللي يعرفها عين بوجعران في l'Algérie. والله ماك sérieux، والله لا رحت لها من كنت صغير تما وليت نفهم c'est que ça veut dire quoi être سهران. ايه صح ما فهمتش قصدك، اسمح لي. ايه صح كاين. ايه سقسيتني مازالك سهران، زعما من بعد نعاود نقصرو. ايه مازالني سهران ان شاء الله. ان شاء الله الى واحد ما حكمتوش crise cardiaque ولا ان شاء الله نكونوا مازال سهرانين، راك فاهم. Imaginez منانو crise cardiaque ومازال خاري بالضحك. انا كنت حكمني crise cardiaque عرفوا باللي مت بالضحك ولا مت بالبكا. انا ما نقدرش نموت هكا زعما ما نضحك ما نبكي، زعما شغل تولي داير كي الخرا، زعما كي تجي في الموت تولي زعما يبان وجهك، راك فاهم. لازم كيما تعيش كيما تموت، راك فاهم. الناموس يا سيدي، البرغوث، راك فاهم، الهيشر، راك فاهم، الهيش. ابا قال لي تاع الهيش، قال لي يعرفها والله ماك sérieux، يعرفوها غير les anciens مجاهدين. حكم لي الهيش، راك فاهم. كنا من جهة الهيشر، ال bataillon تفكت وهجم علينا الناموس، راك فاهم. La munition راه ما لحقتش، الكاميو طاح en panne، بقى لنا غير الكابوس. تناكت، راك فاهم. عيطوا لي للروس، راك فاهم. راني نقصر برك. ايه بصح الثورة الجزائرية رايحة كيما هكذا، la révolution algérienne بحالك. والله مانيش نتمسخر، والله راني sérieux. راني نضحك بالبكا، وليت نضحك بالبكا وليت نبكي بالضحك. حسنوا عاوني انا algérien بحالك.